السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله معنا فيديو جديد عن كيفية استرجاع متجر جوجل بلاي او متجر سوق جوجل بلاي. الموضوع سهل جدا وبسيط جدا جدا. اول حاجة ما تنساش تصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. تاني حاجة ما تنساش لايك للفيديو. تالت حاجة ما تنساش كومنت في التعليقات. هنخش في صلب الموضوع على طول. طبعا كل سنة وانتم طيبين وسنة جديدة ان شاء الله، سنة تكون سعيدة عليكم جميعا. اول حاجة هتخش بالطريقة ديت على الضبط بتاع الهاتف بالشكل دوت. بعد كده بتتجه للاسفل وبتضغط على التطبيقات بالشكل دوت. جميل لحد كده. ركز، هما حوالي بتاع 5 خطوات. ال5 خطوات دولت لازم تركز فيهم كويس جدا علشان تقدر ان انت تصلح النقطة او الخلل الموجود في الهاتف بتاعك، وترجع بإذن الله المتجر بتاعك مرة تانية على الهاتف. اهو تتجه للأسفل بالشكل دوت. بص هنا خدمات جوجل بلاي، لا ما ضغطتش عليها. بتتك برضو للأسفل لحد ما تلاقي متجر جوجل بلاي بالشكل دوت، بتضغط عليه. بعد كده بتضغط على إيقاف إجباري بالشكل دوت، تعمل له توقف إجباري بالشكل دوت. طيب في حالة لو انت ما لقيتش كلمة إيقاف إجباري، ولقيت مثلا معمولة العلامة ديت ان انت بتضغط عليها مفيش حاجة بتضغط، لا عادي مش مشكلة. تمام، اضغط على مكان التخزين بالشكل دوت. بعد كده هتضغط على مسح التخزين المؤقت بالشكل دوت. وبعد كده بتضغط على مسح البيانات برضو بالشكل دوت. بعد كده بتأكد له وبتمسح البيانات. تمام لحد كده. طيب جميل جدا. تضغط على إلغاء التفعيل بالشكل دوت، تعمل له موافق على إلغاء التفعيل مرة تانية اهوت. بتضغط على موافق على إصدار النسخة اللي هي القديمة. ماشي لحد كده. طيب جميل جدا. بعد كده بتخش على التطبيقات بتاعتك، بتبص عليها بتشوفه موجود ولا لأ. طيب في الحالة ديت ان هو مش موجود عندي على الجهاز اصلا، مش ظاهر عندي على الجهاز نفسه، اعمل ايه؟ الامر برضو سهل وبسيط جدا. هتخش مرة تانية على الضغط بالشكل دوت. بعد كده بتتجه للأسفل برضو على التطبيقات بالشكل دوت، وبتتجه للأسفل تضغط على المتجر اهوت بالشكل ده. بتضغط على المتجر، بتضغط على التفعيل. شايف الكلمة دي؟ التفعيل، اضغط عليها. بعد كده لو ضغطت على القايمة مرة تانية ان انت تشوفه ظهر ولا لأ، هتلاقيه ظهر موجود اهو. واخد بالك؟ الاول ما كانش موجود، دلوقتي ظهر. معنى كده يبقى الفيديو ناجح ان شاء الله، هينجح مع كل واحد وبالتوفيق ان شاء الله. لو نجح معاك سيب كومنت في التعليقات، وما تنساش تصلي على حبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.